بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سيسمنا ربي ذا حنيني تشورد الحنة وصل لي غنفي فلاك ذويدي تبان سيراك. أول ردنا واساقيا مارث وريض السينياقيا أتحصل بلي الصوت فيزياء الصوت القرآن لا فيزيك الصوت أم كي يهضر فلاش القرآن الكريم يتزورا ذا شو الصوت. الصوت ذم كل الحاجة غارين وين اللي رني الهوا ناس دي زين هذه تخاريط دي الشكل مقارن دي خدم الموجات الصوتية لي زوند سونيك أرد يوضون رمزو غير كتسلو. الصوت يلحو الفيد سيدي السيركل كل يلحو سكو دي تيمور. دايور أكل شوال إدي تبرودوين الصوت برسك الاختراعات يتواخدم ذم دوار. الصوت تقيسين الديسيبل تقيسين الهرتز بارابور العالم اللي اكتشفن نغ العالم اللي تدين الصوت مقارن ألكسندر غراهام بيل انت دي اخترع التليفون. الصوت ديال تاتيك يلحو 343 متر على سكوند مالتي لي طومبيراتور موين اونتر 20 حاشم 30 دوغري. الصوت ديال الا الصوت سنسلارا الا الصوت نسلاس الا الصوت ديال سنسلارا يعني ذا كون سلارا ذا كين سلاس ذا كون سنسلارا. ادنس فهماش تاقي القرآن الكريم امكي دهض ربي العالمين الصوت وامكي تخدم الدرجات. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة. الآية 54 سورة الأنعام. ثيك ولا تسقسيض العبد أما يولي اللي طوال فيرلون تاريخني طردق السن شهور السنة ضرا كيديني خطر يبعد خطي ماشي دابا هذاك يبعد خطر توطوف تاتي الريفيك يا نص الضرا اي بورطون تقرب لافيو كهني اتعدي السلفا سي بورطون تبعد افرو غادي يدي الريفيك يقربك يا نص الضرا سيان كرويا هاد نسفهماش تلقى القرآن الكريم. العبد يسل اونتر 20 حاشا 60 ديسيبل هرتز اونتر 20 حاشا 60 هرتز ولي مليح. 2 حاشا 10 2 حاشا 10 ديسيبل اسميس القرآن الكريم الريكز. الريكز عندي دينا لها رب العالمين او تسمع لهم ركزا سورة مريم الآية 98. الصوت اللي طوطوف السلفارة خطر اسميس رب العالمين الريكز والصلاة انت تسيماني تسل ما نكشو السلفارة خطر لي زوند سونيك ودبيض نتاعها غرمزوي. 20 ديسيبل حاله 140 ديسيبل اسميس الهمس فلا تسمع الا همسه سوره طه الايه 108. السين ما راه هضرون الصوت سمح سي صلا معنا فهموا فهم ضرا ونلقى الناس الهمس. 40 ديسيبل حاشا 60 ديسيبل اسميس النجوى السريه واسر النجوى سوره الانبياء الايه 3. 60 ديسيبل حاشا 70 ديسيبل اسميس القرآن الكريم الكلام العادي. الذين يستمعون القول سورة الزمر الآية 18 اسميس الكلام العادي الذين يستمعون القول الهضور كي نهضر نكون نورمال. 70 ديسيبل حاشا 80 هذه كوماسا دي تفديل ثورة الصوت. إن ياك الصوت المزعج اسماء رب العالمين إنك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير سورة لقمان الآية 19. تيكوال مالك ديال الدار بنادم السنة لهنا ربي سفكار لهنا خاطر رزنا قرينا ايغا باسكو الصوت ني سي ديرونجي لا بارتي ني ديس ديفلوبين الصوت داخل المخ البنادم يجمرات دي ديفلوبين السنين لهنا ربي سفكار خاطر ديرونجي لا اونطر 80 حاشا 120 ديسيبل انكشم الصوت يقرحون الصوت المؤلم عند دينار رب العالمين يجعلون اصابعهم في اذانهم سورة البقرة الآية 19. الصوت المؤلم اونتر 80 حاشا 120 ديسيبل فاف تمارا مراد يوي ديسك جوكي الى قاس يدوموندي او ديسك جوكي اسي نقص الصوت خطر وين كني قمنا ريف لاباف يتدرونجي مليح الصوت نيا زماره سي بينيتريون فما قارن الشبكه الصوتيه تغرفتني الصوت استي بينيتريون استي ستاردا قد يغار ذا زوج يسلاري الور نكونيا هذه شاري ديسك جوكي فرحه اسي تسلن كاع زوجن ايا خويا شال كان ديسك جوكي سنقص الصوت السلن كان صحابني طمغراوي صحابني طمغرا غير يسلن. 160 ديسيبل حاشا 200 ديسيبل اسميس القرآن الصيحة. الصيحة عندي دينا تشري مم ثورين زمر تشري ثورين بنادم الصوت كينا. وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين. 200 حاشا 240 ديسيبل اسميس الرجفة تؤدي إلى تمزق الأعضاء المخ يزم هذه الطرق لي بارتينيك داخل زمان تطرق ثورينيك وليك زمان يطردق الصوت نيو
عند دين رب العالمين فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. في سورة الأعراف الآية 78 الصوت كي في كثر بالعالمين قوم ثمود خطر لنا الصدن وتحزيف نارا تيكوال لوبيرا مالت تغني أكون تصرصد الريفوس اللي كاس إزمار ذي الطرق أي غار خطر الموجات الصوتية بينيطرينت المادة الزجاجية عندها غشفشينت مقارنة الذراتينوس الذراتين سميت توطفونت الصوت ني بينيطري الذراني ومن بعد ثيك الروز 260 ديسيبل بلوس دو 260 ديسيبل إلى الصوت قرناس الصاخة قرناس الصاخة الصاخة يجي السنة النفخات ريضرون إلى فان دي موند يوث أدمثن شكرب وين اللاند المخلوق في السنة أديكر شكرب وين اللاند المخلوق يعني الصخرة الصوت مزوارو قرناس النفختين نفخة البعث ونفخة القيامة هذا الصوت دي تسمى جينية على العبد أمام طوز مرضى تتقصد من بعض سورة الكهف الآية 11 إنك رب العالمين وضربنا على آذانه في الكهف سنين عددا أصحاب الكهف اسمي تصون رب العالمين إنك وضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا العبد مريطوس الحاجة كوراتي ديسكرن ذا الصوت الحاجة كوراتي ديسكرن الصوت ضير مثلك لذا بورطابليك ذا الصوت نارك ديسكرن ماشي تفاثنينس أي غار الصوت اللي غادي يكشمر مزويك غادي يروح ديريكت أيون لابارتي المخ انت تيك تكلفن انت تيك تعسن بنادم ثنا حاشا صوتي تيديسكرن هناك رب العالمين وضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا أصحاب الكهف اسمي لنا داخل الكهف ربي سبحانه إنك وضربنا على آذانهم الضرب الآية ماشي تيثا ذا باراسيون أفهم زون سن يوكنو سلنا راه الصوت يوكنو تسكرنا لا ليلة الآية سورة الحجرات الآية 11 إنك رب العالمين يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ماشي مع ناس أي قد يؤمنون ترفدوا ترى الصوت نوتصاقض وترى الزات الرسول صلى الله عليه وسلم الآية يجي لو كان ذا شني غد يقصد رب العالمين ثيليو الآية قلنا كنوس نحواجها خطر الرسول صلى الله عليه وسلم ولا شي تساقينا القرآن ما كان تزرعم صالح في كل مكان وزمان أشد غادي يقصد رب العالمين يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي الرسول صلى الله عليه وسلم اللي يهضر سلعقل نكوني مالوريزمون نهضر سلعياض نتمسوهم سلعياض الرسول عليه الصلاة والسلام يهضر سلعقل جونتيمون ومام طوا كي دير ميساج ما رايلي العبد يهضر كي تسلعقل أكيد دير صوت لو ميساج بارابور وين يهضر سلعياض إنك رب العالمين وترفد وثرى الصوت نون أمشي في الصوت اللي يهضر النبي صلى الله عليه وسلم خطر ما ترفض الصوت كيف يبدا ما تهضر الصلاعياض ذينا رب العالمين الطاقينك أتسبص الانرجينك وتسبص الطاقينك وتغضى تسبقاو وتغضى تبيرتيربي وتغضى تكونترولي ضامنك إذا شارد تهضرون خطر تهضر الصلاعياض السلام عليكم نسفيدي داك الشطوح بوي كرينا هكا كيجي الآية رب العالمين أتزرم باللي غير القرآن الكريم إلا الإعجاز ما من الصوت إلا العلوم إلا نخلى الحوايج السلام عليكم أكن نرفد الشطوح ذاكينا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أثيك تنظر إن شاء الله.